الغاوية ومدروع اللي يخيف انتقامه شهب الغوارب والمشاه الطوابير وسناد كل الصنوف فيها انسجامه رجال فيهم عشق لمات الجنازير اللي على ضده تثير السعامة تحت العجاج تغير وتجول وتغير يصلي لظى حرها فروخ النعامة ترسل القذايف ليل نهار سواعير وعيون الأعادي عسى ما تنامة وتبث الإذاعات حجم المخاسير صار العدو مرتاح فزعة عمامة وعطوه من مسعاه جملة محاذير لا تقرب الأردن تصيبك ندامة ربع على رد النقاوي مشاهير ما ينثني حتى يتحقق مرامه وتشوم نفوسهم من ذاق لذة النصر عاف الدنانير وتشوم نفسه عن كبار الجهامة يا موطني يحماك رب المقادير في كل خطوة تنكتب لك سلامة في كل خطوة تنكتب لك سلامة. كمان بدنا نطلع عن الإطار المحيط بالكتاب. أقول لله يا العالم بغيظ الأيام جهاز بالأنفس ومجري نسمها طالبك تسامحني على كل الآثام والنفس من كل الذنوب تعصمها لا جيت لي في حفرة على خلقة الخام في حالة ما في غيره أحد علمها تدبروا مني وخلوني أعوام في حفرة بطين كل ردمها يا رب ساعدني لا بنو الخيام والعلم وصل الطيبين وصدمها نسعى ورا الدنيا وتحقيق الأمال ونبني صور عاليات زممها والعمر مثل الزرع والموت صرام وحكاية بقعة ما يداوي سعامها وحكاية ما يداوي سعمها بعير على القصاب تلوه بطام روحه طلبها واحد واستلمها وهذه نهايتها بتدبير واحكام دنيا تمر على جبالها وتهدمها من عقب ما فكرت فيها من العام واليوم وشفت البندق يخصم حزمها نويت اقدم نصيحة تهدى على من فهمها عقب التجارب والشدايق والاوهام بعطيك تمرتها وبرمي عجمها يا بنادم احرص قبل زلات الاقدام دام حياتك سجن فاغتنمها عليك بالطاعات واركان الاسلام نور تقتدي به لين اظلم جسمها والفرق صلى دائم خلف الامام وغير حمد الله ما دامش نعمها واصبر على الدنيا وخساتها الايام لابد ما تسقيك مر طعمها ورفيقك الطيب كما الدرع وحزام يمنعك من نظمها رفيقك المثبور لا شفتها خمام من زمرة تيعه وجنب وخمها ما صد عنك روحة الطير لا حاملة قطرة المكفين ساق الغنم على الشظافة ولشمال الثقافة هي مرة وهيثم الله يديمها بالسلامة طبعا للأصدقاء للأحبة كلكم أخوان كلكم أعزاء وبديع مو داوود ابو يعني كل صاحب علي القيس جاي عشان موسى التعمري نائب منتدى سمع نائب ركان وموسى التعمري دكتور عدنان وحسين ترى الفرحه ما كانت فرحه فوز للأمان الفرحه الشعب الاردني مرفوق له ثلاث شهور ما صدق ولاقي منفس ويفرح اسمحوا لي أقدم قصيدة لجلالة الملك بعنوان عيد الملك. أنا ما لي دخل يا ملك سمعتيها امبارح. سكرت. قسما بمن رفع السماء طباقا. قسما بمن رفع السماء طباقا في القلب إنا نغرس الأشواق. حتى إذا ما أينعت ألفيتها أضفت على عيد المليك رواقها عيد المليك به الجموع توافدت ليجددوا ويؤكدوا الميثاق عهدا قطعنا ما حيينا سيد باسم الولاء نقدم الأعناق وبأن نكون المنتمين لأرضنا والأرض تعشق أهلها العشاق يا صاحب التاج المرصع حكمة يا بلسم الأوطان والترياق
أنت الذي وحدت صف بلادنا، أنت الذي وحدت صف بلادنا وجعلت بين مواطنيك وفاقا، وأضأت شمعك كي تبدد عتمنا، فسكنت يا صقر الحمى أحداقا. في عيدك الميموني شمس أشرق، وكأن عيدك زادها إشراقا، والبدر هنأكم فأرسل نوره، وأتاك يهدي نجمه البراقا، والطير غنى والغصون تمايل والأقحوان وشوش الأرض. صباح الخير يا بصرة للمدينة، يعني أنا في دمشق مولود في دمشق، وبصرة هي المدينة التي ترعرعت فيها. بقول صباح الخير يا بصرة، صباحا يحمل العطرة لعنواني وأجزائي لشوق لم يجد عذرا. صباحا يرسم الماضي على ثغر ندى شعرا، بأحجار تفسرني وعشق لم يعد سرا. سلام من صبا بصرى يعتق بالندى خمرا، تبعثره خيوط الشمس نحو الكون منتشرة، حضارات من التاريخ تشعل جذوتي جمرا، بقافية من الزيتون يورق شهدها تبرا. تحيات وأشواق يرق نسيمها فجرا، تسائل في روابينا عن الأحوال منتظرة. سألت الطير عن أهلي أفي أيامهم صبرا، وأرشدني عن الصحب ألا في ليلهم وترى، وهل في عتم نجواهم ينير ظلامهم قمرا. أجاب الطير في دمع بأن رياحهم عسرا، وسالت في شوارعها وسالت في شوارعهم دماء ترتجي النصرا. جريد النخل روته دموع نسائها الحرة. سألت الفجر عن كرمي أزهرا أم غدا قفرا، فمذ غارت بسقياهم أناخ بذارهم عثرا. أجاب الفجر مذ نابت وشاب القمح والكرم، وأمست أرضهم صحرا. أجاب الفجر مذ نابت عليها أمطرت سعرا. سألت الريح عن بلدي، أن الفرس غدت قبرا، أم الأحزان مذ غادرت أرضي قد طمت غدرا. وهل أحوالهم ترضي أم ازدادت بهم فقرا. أجاب هزيمه يخفي نحيبا حملهم وزرا. صباح البشر يا بصرى، صباح البشر يا بصرى، صباحا يغزل الذكرى لتموز وآذار وطفل بات مصطبرا. أحيي وردك الزاكي على درب الهوى عمرا، حكايانا على الوادي أطل عبيرها سحرا، ورغم نشيجها الغادي على أرض الوفا شدرا، فلا يدرون أن سماءها قد أضمرت تبرا، يرابط في لياليهم ملائكة هنا ندرا، وما زالت عروس الشام تلمع في السماء بدرا. رائع كمان أصدقائي القبائل وجميل جدا. أتوقع الكليات بنعرف بعض لأنه هذا الوسط الثقافي كل المرجز الأدبي يجمع هذه الوجوه، حتى في بعض الأشخاص ما بنعرف من الاسم ولكن مألوف. فهذا البيت باستمرار بعمل ألفة بين الموجودين. وكمان نبارك لحضرة صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني عيد الجلوس الملكي، كمان نبارك للمنتخب الأردني على الفوز السحيق اللي حققه. والله يبدأ هذه النتائج تجعل معنا يعني ترفع الراس. وأقول طبعا أنا اليوم يمكن أغير المود شوية، تعبنا كثير الفترة اللي فاتت، تكلمنا كثير وبكينا كثير، واللي قاعد يصير بغزة واللي قاعد يصير في الوطن العربي بشكل عام من صمت وإطباق حتى على الصمت طبعا كان يدمر القلوب. اختصرت انا يمكن للاردن قصيدي اللي موجود اليوم، واقول لاجل الاردن نرخص الثمين وخط الدم للاردن ابكيها، قولوا معاي قولوا امين، يحفظها ربي من شر عاديها، ويحفظ مليكنا سنين وسنين ويثبت نفسه وطاعته ويقويها. وانا من كثر حبي للاردن ما ظن القصايد توفيها. أقول
يزيد فضل الناس على الناس تقدير، والكل عند الله ياخذ مقامه، وتخون لسان السليم التعابير لا صار مضمون الثناء في كلامه، وجود مخزون الفكر بالمذاخير، وفي حطر الحرف لهل الفخامة. يا مرحبا بالضيف يا ابن الأكابر، يا ساس تاريخ العرب يا سنامة، يا واركين الدين دين التباشير. خير الجميع الخلق لين الليامة، دعوة نبي الله نسله معاطير. في منهجه يا مبددين الظلامة، يا نصرة المظلوم يا شعلة الخير، يا بيرق الإسلام عند احتدامة، راية مليك العرب قاد المناعير. خادم الأقصى تولى زمامة، تفداك جند تنتظر لحظة السير، تفداك جند تنتظر لحظة السير، ساعات ويجيك الخبر باستلامة، مفعول شجعان الوغاية البواتير. يا ويل من يجهل غشتها الملامة، في ظل جيش يفوق وصفها الغير، كل الكتائب تنتخي للشهامة. يبقى لوا 60 على العهد يا أمير، ويعود ذكرى أبطال يوم الكرم. من غير ستر كله أورام، وسمت ملامحها العريقة علة، واستوطنت بعظامها الآلام، وتلوذ من ظلم الطغاة بظلمهم، فالغاصبون وراؤها وأمام نظم توارثت الخلافة بعدما فغوى نظام واستبد نظام، خطوا على وجه الرمال حدودها دول، خطوط في الرمال حدودها، دول خطوط في الرمال حدودها، وتنافست في خزيها الأعلام، ولولاهم القدس الشريفة ما هوت، وعلى العراق توحد الظلام، في قلب بغداد المجوس تطاولت نيرانهم والعلقمي إمامه. من بعده كل الحصون تساقطت، وعدت عليه جراؤه الضرغام، ما عاد في أرض الكنانة مأمن نأوي إليه، وما استقل الشام سيان، ما هدم الغزاة وما بنوا، شعب غفا والحاكم عليهم. بتنا نحارب بالدعاء، بتنا نحارب بالدعاء، وما بنا شر يرد الشر أو إقدام، لو أن تقوى الله منها جلها لا تتبايع أمة الأقوام. ماذا يريد الله من صلواتنا بمساجد رفعت بها الأصنام؟ مليار فرد أمة الإسلام، مليار فرد أمة الإسلام، لو نهضت تهز الأرض كيف تضام؟ أفديك يا مهد الرسالات المدى، ما بيننا عهد مضى، وحسام لك في دماء المؤمنين، جميعهم حق الجهاد، وفي الرقاب ذمام أهواك. يا وطني الكبير وحجتي شعر به تتنافس الأفهام، لم يدرك الشعراء مني آية تروى، فماذا يدرك النظام؟ في كل حرف يكتبون صناعة حبطت، وما أبدعته الإلهام. وشكرا. هنا عمال تكفينا. أيا أرض الهواشم رحمة فاضت، فلا ظلم يقاضينا، وجدنا أمة دانت لآل البيت والأشراف أحفاد النبيين. هنا حشد ملبينا، طريق القدس يهدينا، هنا مجد هنا وجد، هنا عمان تكفينا. قصيدة مهداة إلى أهلنا في غزة، ونشرت في ديوان طوفان الأقصى المشترك في اتحاد الكتاب. شاغلتني واللحاظ السمر عنها غائبات، تكتوي منها الليالي المسرعات النائبات. غزة الأحرار أمست بالفدا، عاهدت بالفجر لبت للنداء، وحدها والقلب أضناه الأسى والأنسمات. والنهارات التي استرخت على جسر الردى، يا لعمري هل تشيخ، كلما طال الصريخ، كالنهايات اشرأبت شاحبات من لها في النائبات. يا حنين الذكريات في الدياجي راحلة،
هائمات في مآق الظلم تهوي من سهاد ذابلات قد أناخ الحزن فيها من جفاف وافتقار قد هوى صرف النهار واكتوى الفجر احتضارا في عصاب الأمنيات بعد أن حل السبات في الشهامة والبسالة والأبات هل ترى غزاه نمضي والليالي راحلات أم ترى أختاه نغدو في الأمان المقمرات أم ترى من نشوة تكسو ضحانا ها هنا والعمر فات غزة الأحرار إن النصر آت إن النصر آت. ومن أقصى الشمال على حب المليك وحب الأرض قد وفدوا حشدت للشر شرا فوق ما حشدوا حييت يا عاهل الأردن يا أسد حشدت للشر شرا فوق ما حشدوا حييت يا عاهل الأردن يا أسد أمطرتهم ليس ماء إنما حمما فالقطر نار تلظى جمرها البرد سلمت للشرق يا أسمى كواكبه عليك كل بلاد الشرق تحتمي حملت في قلبك الأقصى ومحنته وقفت من شردوا منه ومن صمدوا يا سيف عمان ما هانت ولم تنعت يوما على لاجل ضاقت به الصعد عمان للوطن المجروح عاصمة يهوي إليها من البلوى ويستنج عمان للوطن المجروح عاصمة يهوي إليها من البلوى ويستنج مالت إليك بإعزاز وملت لها حتى أطاح بقلب الحاسد الحسد تظل بعدك إن سافرت في كمد حتى تعود فيغدو بشرا كمدوا لأنك الحب فيها والأمان لها غناك شاعرها الموهوب والغرد فإن من ألهم الأطيار ألهمه سحرا بأنغامه ما ناله أحد منا ومعنا وفينا قائدا أبدا حماك ظلا علينا الواحد الأحد حييت يا سيدي حييت يا بطلا حييت يا ملهما حييت يا أسد في السلام اللي قيدونا فيه ما من سلام ما من سلام إنما استسلام ما من سلام إنما استسلام لا يلتقي الطاغوت والإسلام ما من سلام إنما استسلام لا يلتقي الطاغوت والإسلام لا يلتقي الوعد الإلهي الذي سحق اليهود ومدع الحاخام لا يلتقي الوعد الإلهي الذي سحق اليهود ومدع الحاخام وطني فلسطين العروبة كلها والشاهدان الأرض والأيام أنا أمة عملاقة وحضارة من أين جئتم أيها الأقزام؟ أنا أمة عملاقة وحضارة من أين جئتم أيها الأقزام؟ مهما مكثتم غاصبين سترحلوا من قبلكم كم حاولت أعجام مهما استبد على الحقيقة وهمكم يوما ستخذل أهلها الأوهام إن الرياح قصيرة أعمارها تمضي وتبقى في الثرى الآكام عود شتاتا في البلاد أذلة هذا التراب على اليهود حرام عود شتاتا في البلاد أذلة هذا التراب على اليهود حرام لن ينبت الزيتون غير أسنة ما دام في الأقصى ينوح الحمام لن ينبت الزيتون
غير أسنة ما دام في الأقصى ينوح حمام عملاءكم من فاضضوكم وانتهى عصر العمالة واستفاق نيام بصم على شرف العروبة خسة سحقا لكم يا أيها البصام. لم يسقط الشهداء كي تتنازلوا ولسوف تأخذ ثأرها الأيتام ملت سيوف الثائرين كلامكم وغدا تسلوا وللسيوف كلامكم وغدا تسلوا وللسيوف كلام يا أمة نسيت سيادتها على كل الشعوب فسادها القدام دستورها نعم وأمرك سيدي واللاء فيه مسيرها الإعدام ضد اليهود وفي الحقيقة أنهم عند اليهود جميعهم أزلام. حزام يمنعك من لظمها ورفيقك المثبور لا شفتها اثما منزل مراتيعه وجنب وخمها ما صد عنك روحة الطير لا حامل قطرة المكفين ساقط غنمها. الله وعرف ترى بعض المواجيب للزام يلزم في عصر الليالي وعدمها وكرمة تقلط لها دون عزام خبزة نحافة خير من لحمها. وعرف ترى الأرزاق في وصل الأرحام ناس تحب الوصل لك ربي يرحمها ولا جيت لك في مجلس إهدام وغدام حرص على نفسك انت قص قيمها لا شفتها بين غيبة ونمام انفض عبادك من شجرها وصخبها والزود في الرجل راعيه اللام ناس انفقال انفوس ربي لجمها. احنا من باب التغيير يعني كمان الله يكرمك ابو خالد بحب الغزل وعلم لانه يعني والله العظيم بس ابو خالد ليش يعني بعد العرب يعني بعد القصائد اللي حكاها الدكتور خالد يعني للامانه انا في رحمه المشاعر وانا سعيد جدا انه اليوم كنت انا اسعد بصيغتك هاي حقيقه يعني كل الشكر لك من باب يلا أقول خصورتي باسم الهوى واحفظ الحب وارسم لها في بحر حبك منار صورة وفا ما هي بغش ولا كذب قلبي هواك برغبته واختيار اللي بقلبي حير الشعر والطب شوفك منع عمري وبعد بدمارة غلاء من دم القلب يتسرق ملكتني بالحب ملك بشطارة الله عاتك هي عارفة القصيدة كتبت وشكلها مخاطبها عاهدك باللي جمعنا على الهواء لمشي معك ولو شربت المرارة
امشي معك وفنون شمعتك بالدرب، يا اما كذا ولا حياتي خساره. هذا بعد العهد، اما قبل العهد كنا نقول لها محذن سكان الويل مثلك يا ابو عيان وطرف قتال، اموت في حبك ولجلك عفت المنام وراحت البال، شوق الحنايا يندفع لك يوم الملا في النوم ذهال، يا ليت لو تسمح بوصلك وتسال عني مثل ما سال، احترت في ميلك وعدلك لك طبع متقلب وميال، انت على دوبك ومالك وانا على جمر وميهال، لو لي حصل في حصلك بشوف منك عون ووصال، في خافية المهجة محلك وضلوع صدري صور وضلال، الله الله حسن يوسف وهبك عطاك حسن ما له امثال، لك يا دلي ادهم نزلك قطر دوف وجمال الحال، اتبعك في وعرك وسهل قلبي عليك معلق امان، يمكن تراجع من رخص لك روحه وقدمها بلا مال، يمكن تراجع من رخص لك روحه وقدمها بلا مال. كما المهابة للرجال بعرض الكتف او فتل الشمال، لعمرك ما المهابة للرجال بعرض الكتف او فتل السبال، فكم وغد يقارع دون فعل يفر اذا تقارعت الاعوان، وحراس القضية رغم غدر تساموا عزة فوق الفعال، هم الاحرار ما ركعوا لعبد هم الثوار في قمم المعالي، هم الطوفان لا يثنيه طول سهولة كمل كمل. هم الطوفان لا يثنيه طود، هم الآثار في ساح القتال، هم القسام جاسوا الرمل فجرا تشاطرهم سرايا بالنزال، وما لجأوا لنضراب تهاوى وما سغروا لربات الحجال، فما لجمت بنادقهم خنوعا ولا الصاروخ ألعن الاحتلال، ومن هزمت كتائبهم بعدو وصوت الحق يصدح بالنزال، صراخ الأرض أوجعهم فهبوا كما العقبان في قمم الجبال، وما بخلوا بأرواح تسامت وصاح الشعب حي على النضال، فلسطينية أرضي ستبقى ومحتل يؤول إلى الزوال، إذا اشتد الفلسطيني رودا يهب إلى الجهاد بلا نصال. برافو. تلفون انت؟ صح وسامك صح وسامك امي. شكرا لكم على هذه القصائد الرائعة، جميع الشعراء الأفاضل الذين جادوا علينا وأمتعونا بجمال الحرف والكلمة، وختاما لهذه الليلة، ليلة الماتعة بحضوركم جميعا، نقدم جزيل الشكر لكل من شرفنا هذا المساء، وألف تحية وسلام لأرض فلسطين طاهرة، وغزة الإباء، غزة البطولة، غزة أم الشهداء، غزة الصبر والصمود، وعلى طريق التحرير إن شاء الله. والآن مع تكريم المشاركين، تفضل دكتور عدنان. تفضل التكريم. أمتعت وأمتعت وإحنا استمتعنا. يحيى شاعر، يحيى برمز شعر ذو شغف وجداني، تتساقط الحروف بين شفتيه كقطرات غيب، تنسيك حروفه كل الهموم وأنت في حضرة الشام، لديه حس إنساني ووطني صادق يتجلى بين سطور قصائده، ويستطيع أن يكون من الحروف لوحة فنية أنيقة وثرية، هو فنان تشكيلي وأديب وكاتب، تجاوز حدود الفن والأدب إلى الثقافة والجماهيرية الشعبية، هو من أرض حوران من في سوريا، أقام بالأردن منذ 13 سنة، عمل خلالها في رسم الجداريات والوسائل التعليمية للمدارس، مما أهله لعمل إصدار
إصدارات تعني بأدب الأرض، وله إصدارات في الإبداع وديوانين من الشعر، ديوان مغيمات الرحيل وابن الشتاء الذي تم توثيقه حديثا بالمكتبة الوطنية. رحبوا معي بالشاعر والأديب عماد المقدار. أيوه يلا موجود بعد يا ليل يا ليل طرز قصة بخيوط الفخر، قصة طفل يتحدى رشاش بحجر. الله عليك. يا ليل طرز قصة بخيوط الفخر، قصة طفل يتحدى رشاش بحجر، قصة شبل من غزة ميعاد الشمس يزيح العتل بيدي ويضوي القمر. عمره أعد أصابه ويمكن أقل بعمر الولد، لكنه بشموخ الجبل مارد وقف على الأرض وامتد للسماء يغني يا غزة الموت وما يموت الهم. وبالقصة صورة مروجة دمعة وألم، نفس الطفل محمول ومغطى بعلم. الله عليك. الحي كله ودعه بسقفة بطل غزة عروسة والطفل حناها لب. لكن يا غزة ما انحنى ابنك أبد، والغير ربه ما ركع مرة وسجد، شد الحجر عاصره والآخر نفس ظل البرق بعيونه وبصوت الرعب. يا بلاد صار الموت فيها عراسها، يا بيوت حرة تهدمت عناسها، غزة مهرها أولادنا وكبابنا، بس المهم يظل عالي راسها. لا عماد الشعر اللي حكاه كله مغنى جاهز له. هو نعم نعم. من مدينة المفرق يصدح بشكل متميز على المنصة، تعبر كل قصيدة عما يرتبط به شاعرنا من طموح وآمال، وفي الوقت نفسه تأخذ القصيدة النمطية حيزها الجمالي بما تنسجه حروفه. الشعر عنده مذاق، الشعر عنده مذاق آخر يتناغم في آذاننا كعزف على قيثارة عازف متمكن، يحرك المياه الساكنة في بحور الشعر العربي. هو رئيس منتدى زوايا للثقافة والفنون، أقام العديد من معارض الفن التشكيلي والأمسيات الشعرية والثقافية. كونوا معنا بآذان صاغية مع الشاعر خالد الخالد. استغربناك. ما أجمل الكلمات عندما تنبع من القلب، وما أعجبها عندما تكون صادقة، وعندما يتغنى بها شاعر الفن قادر على صياغة الحرف بأجمل المعاني والصور. هو ابن مدينة الصلت، بكالوريوس علم نفس وعلم اجتماع، دبلوم عالي صعوبات تعلم، متقاعد من وزارة التربية، عضو اتحاد الكتاب الأردنيين، عضو منتدى آفاق الثقافة، له عدة دواوين منها مثال الظلال، بنت الجبال، عزف منفرد، وله العديد من النشاطات والمشاركات في المهرجانات الأردنية مثل مهرجان جرش، مهرجان العقبة، والصلت وغيرها الكثير، وله مشاركات في قنوات التلفزة. رحبوا معي بالشاعر عكاد. هيا الله مخالف. كمان شوي في قصيدة كمان عن غزة. صباحك شهد أصالة ماضي، وفجرك وعد بغير افتراض، وسحرك يعدو ودون اعتراض ودون اعتراض، وقلبي أسير وخالي الفاضي، ونورك يزهو شديد البياض، وعطرك يسكرنا عن تراضي، وحلمي سجين وحسنك قاضي،
يداوي أنيني ويجلم قبابي، وصوتك يعلو وقلبك راضي، والأحجار فيه كثير الرياض، وطفلك غزة ليث الحياض، ومجدك هذا كجمر انتفاض، وحسنك عال ولا الانخفاض، ونصرك آت عسير المخاض. ما شاء الله. ما دريت إن الهوى مثل الشجر تثمر أوراقها تصبح بالخريف، من يشوف الورد يغريه النظر لين يمسك شوكها كنا كفيف، تحسب الحب موج في بحر يرتني موجه على ساحل خفيف، أثر قلبك له سواحل من حجر ترتطم به موجة الحب العنيف، أجمع مواجي ولا عندي مفر غير أهديها على شاطئ مخيف، ولا حسبت العمر به مد وجزر أو نسيم الليل يصبح ريحة صيف، لو أعيش الوقت في هم وسهر ما رجيتك لا وانا ماني ضعيف، انت الوردة وتعمين البشر وكل من شافك غدا مثل الكفيف. أربع دقايق منيح، هي أربعة، هي كلها أربعة بس.